تدفق الفلسطينيين الهاربين من مخيم اليرموك في سوريا إلى لبنان الذين تجاوز عددهم 2000 في 24 ساعة يضيف إلى أزمة اللاجئين مشكلة جديدة، فلبنان دولة وشعبا عاجز عن تقديم المساعدات الملحة، وهو في حال المجال طلب عون الدول المانحة، وإن لجهة حماية الساحة الداخلية من تداعيات هذا العدد الهائل من اللاجئين. في الأثناء تستمر المعارك في دمشق وخصوصا في مخيم اليرموك على وقع مطالبات أبرزها للرئيس الفلسطيني من أجل تدخل المجتمع الدولي. سياسيا، مبادرة رئيس مجلس النواب لاستئناف درس قانون الانتخاب تراوح في بحر الأفكار، آخرها إقامة نواب 14 أذار في فندق قريب من ساحة النجم لضمان حمايتهم. في الانتظار اجتمعت الحكومة في السراي، حيث أكد رئيسها مواصلة سياسة النأي بالنفس، مستغربا تحامل بعضهم على الحكومة كأنه قدم بالأمس ولم يتسلم الحكم يوما وفق ميقاتي. جلسة الحكومة تناولت أيضا المناقصات لتشغيل معمل دير عمار الكهربائي، لكن نجمها كان موضوع اللاجئين الفلسطينيين الهاربين من معارك سوريا. وللمزيد من التفاصيل تنضم إلينا مباشرة من السراي الزميلة دونيز رحمي فخري. دونيز، يعطيك العافية، ما هي أجواء الجلسة وماذا عن المقررات؟ الجلسة لا تزال منعقدة في هذه الأثناء روبير. الوزراء بدأوا منذ قليل البحث بجدول الأعمال، وقبل ذلك كان نقاش لحوالي 3 ساعات بمواضيع عامة، وأبرزها كان الوضع المالي المتأزم في ضوء تقرير قدمه بالأرقام وزير المال محمد الصفدي. تحدث عن الصعوبات التي تواجه الوضع المالي حاليا. والموضوع الثاني الأبرز كان موضوع وملف اللاجئين السوريين والفلسطينيين في الأيام القليلة الماضية. طبعا النقاش حول هذا الموضوع انتقل أو أثير من باب القلق. انتهت كما علمت روبير منذ قليل الجلسة في هذه الأثناء، إذن يغادر الوزراء. أتابع بأنه بحسب المعلومات إذن ملف اللاجئين الفلسطينيين تحدث فيه معظم الوزراء من زاوية القلق من كثافة العدد، وفي المقابل عدم قدرة الدولة اللبنانية والحكومة على تحمل هذه الأعباء. وبحسب المعلومات فإن الوزير جبران باسيل اقترح إقفال الحدود أمام اللاجئين السوريين، الأمر الذي رفضه الرئيس نجيب ميقاتي وقال لا يمكننا أن نقفل الحدود في وجههم. واقترح بعض الوزراء الآخرين قضية أن تتحمل الدول الأخرى مسؤولية إيواء اللاجئين الفلسطينيين لديها، وأن لا يتحمل لبنان فقط وحده هذه المسؤولية. أثار أيضا الوزير علي أنصو والوزير الحاج حسين الحاج حسن أيضا قضية إخلاء سبيل شربل الزي الذي كان متهما بالعمالة مع إسرائيل، من باب رفضهم لتبرئة سبيله وإخلاء سبيله وتبرئته. الأمر الذي رد عليه الوزير وائل أبو فعور معتبرا أن ما حصل في قضية العميد المتقاعد فايز كرم هو الذي أوصل الأمور، والتعاطي من الناحية السياسية في هذه القضايا هو الذي أوصل إلى التساهل مع قضايا العملاء. وقد اقترح أيضا الوزير الوزير غازي العريضي رد أيضا في هذا الموضوع وعلى موضوع اللاجئين بأنه يتم تسليط الأضواء على أمور تلائم الفريق، والأمور الأخرى التي لا تلائمه لا يتم التسليط عليها، بالإشارة إلى الحديث عن اللاجئين الفلسطينيين من بعض الوزراء، فيما بعض الوزراء ولا سيما وتحديدا وزراء حزب الله لم يتحدثوا أو لم يعبروا عن قلقهم من وفود اللاجئين الفلسطينيين تحديدا، كونهم هم معروفون يأتون من مخيم اليرموك المعروف انتماءاته حيث يتواجد أحمد جبريل. إذن طبعا
كانوا الوزراء لم يصلوا بحسب المعلومات التي كانت متوفرة لدي في جدول أمال عند النقطة التي تحدثت عنها روبير، وهي المتعلقة بدير عمار وتلزيم دير عمار والمناقصة الذي يقترح الوزير جبران باسيل إعادة المناقصة. طبعا يعني أحاول أن أعرف ماذا حصل في هذه القضية إذا كانت تم إرجاء، لكن المهم أنه تم الحديث عن جلسة خاصة للبحث بقضية اللاجئين الفلسطينيين لم تحدد بعد، بانتظار التشاور مع فخامة رئيس الجمهورية، وقد تكون الأسبوع المقبل. روبير، شكرا لك الزميلة دونيز رحمي فخري على كل هذه المعلومات.